السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا رب. واليوم كما كتشوفوا معايا في الفيديو سلطه ملكيه للضيوف ان شاء الله، اللي غتحمر لك وجهك قدام ضيافك. والى بغيتوا تعرفوا الطريقه ما عليكم الا تتبعوا الفيديو من الاول الى الاخر، اللي غنمشي معكم دقه في الفيديو، حيت ما يمكنش ليا نوجد كاع المقادير وكما كتعرفوا راس السلطه يعني فيها بزاف د المراحل. ما عليكم الا تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وغنمشي معكم دقه ان شاء الله حتى نديروها جميع. وفي الحاجه الاولى اللي كندير يعني كنقطع الخضره ديالي اللي بغيت نرافق في السلطه. يعني انا هنايا وجدت خيزو و لي زاريكو فير، هي اللوبيا الخضراء والبطاطا. شوفوا الخيزو ولا الجزر قطعته على جوج الاشكال، كاين قطعته داير وكاين اللي قطعته مربعات هكا، كيعطيني واحد لمسه مغايره، ولا يعني كتكون مختلفه. ومن بعد فاش كندير كلشي كنديرو في الكسكاس كيتفور، ومن بعد داك الماء فاش درت الكسكاس هو اللي غندير فيه الرز، من بعد اللي غنطيب من بعد الى الخضره ديالي قربه طيب. من بعد كنزيد عليهم هنايا عندي القمران اللي هزيتو شحرته في شويه ديال الزبده مع البزار والكمون والعطريه ديال الحوت. وهنايا كندوز المرحله المواليه اللي هي الاناناس. كنوجد الاناناس ديالي كنقطعها كما كتشوفوا معايا في الفيديو. يعني الا عندك هذا الموس اللي كيكون منشار كيعاون فيها، والا ما بغيتيش تحيدي على الراس كامل يعني تقدر. انا حيت انا كنفضل هكا، يعني كتقطعيها على طريقتك. وهي هذيك يعني كنقسموها على جوج، ومن بعد كنحاولوا نخويو الداخل ديالها. كنهزو واحد الموس صغير كندوروا عليها كنحيدوا كلشي كما كتشوفوا معايا في الفيديو. انتما يعني كلشي واضح وباين. ومن بعد فاش كنحيد كلشي هانتوما يعني سيرتو فاش كتكون الاناناسه قاصحه راه ما كتعاونش معاك، ولكن انا هنا عندي الاناناسه طريه وزعما سهله في التقطاع، وكندير فيها هذا الشكل ديال هاد المربعات كما كتشوفوا معايا. كنخويها كامله ومن بعد كندوز كناخذ واحد المعلقه حتى هي كنعاون بها في الاخر باش نخوي كاع داك اللب ديال الاناناسه. و كنبقاو على هكا حتى نساليو كلشي. هانتوما كما قلت لكم كتاخدي ديك المعلقه وكتخوي كاع هذا، وكنحتفظوا بها على جنب. يعني داك سميتو داك الاناناس هو الاخراني اللي غنستعمل. وهنايا من بعد ما كطيب الخضره ديالي كناخد داك الروز اللي سلقته وزدت عليه المايونيز، ملحه، ابزار وكمون. هنايا عندنا الكمون. كنزيد كلشي على حسب الذوق ديال الانسان، كنخلط كلشي. هنايا كنزيد ابزار، ومن بعد باش كنزيد كاع التوابل كما كتشوفوا معايا. غنخلط كلشي حتى كاع تجانس العناصر. عندي الخل اللي بغا يزيدوا عليه كيزيدوا، اللي ما بغاش يعني كيبقى اختياري. وهنايا
ديك الكروفيت ولا داك القمران اللي كنت سلقت في الزبده والبزار والكمون والعطريه ديال الحوت. كنقطعوه عليه شويه، كنقطع باش يعطي هذاك ديك النسمه ديالو، وكنخلط كلشي. وها هو كيجي على هاد الطريقه هذه، يعني كيكون داك المايونيز كيشد مزيان، وهزيت واحد الجبانيه ودرت فيها. المهم الديكور كيبقى اختياري لكل واحد، وداك التبصيل حيت غنقدمه من بعد في واحد البلاطو. خديت هذا التبصيل هو الاول وجيت درته في ديك الجبانيه، المهم حتى باش يعطيني داك الفورمه ديالو. ومن بعد زوقت بالقمرون ولا الكروفيت من الفوق، ودزت خديت هنايا الخيار اللي قطعت داير ما قشرته، وباش يعطيوكم دوك السنينات في الجناب. زيت الخياره فاش قشرتها، درت لها دوزت عليها الفرشيط من عليها، ومن بعد قطعها دايرات. وهنايا هذا هو البلاطو اللي غنقدم فيها السلطه ديالي. يعني دورت الخيار على الروز، وهنايا عندي الخس اللي هزيته وغسلته تا هو وقطعته بالموس بحال باش يعطيني داك الشكل الصغير ديالو. ومن بعد فاش حطيت الخس ديالي غندوز المرحله المواليه اللي هي الخضره اللي فورتها من قبل، والاناناسات اللي خويتهم حتى هما نحطهم باش يشدوا بلاصتهم. مازال ما غنعمرهم، مي غير يديروا ليا زعما نحطهم باش يشدوا بلاصتهم من الاول. انتوما يعني هاد التبصيل كيجي هاد الفورمه هكا معوج، المهم الشكل ديالو هكا، ولكن كيعطي واحد الشكل زوين. وانتوما من بعد كندوز للبطاطا هي الاولى، كنشرمل كل حاجه كنشرملها وحده. يعني الا بغيتو تشرملوا، انا درت الشرموله المغربيه ديالنا، الملح البزار الخل والكمون ويعني المايونيز بالنسبه لداكشي اللي غنزيدو ليه. وهنايا يعني كاع يعني كندير لا فينيغريت ديالي كلها مغربيه 100%، حيت كنفضل هاد لا فينيغريت على المايونيز ولا الفينيغريتات الاخرين. يعني ها نتوما هنايا هزيت البطاطا، زدت عليها الربيع والبزار الكمون والخل، ومن بعد كان نحطها في الجوانب ديال البلاطو. يعني فاش كنحطها في هاد الجهه كنحطها اون باراليل ولا متوازنه في نفس الجهه في الجهه الاخرى. بالنسبه للمبتدئات يعني ما عرفت، كنتمنى انكم تفهموا. وهكذا دواليك يعني كنكمل، كدير لا كونتيتي ولا الكميه اللي بغيتي. وهكا من بعد فاش كتحطي كلشي غندوز البيضره اللي هزيتها وزدت عليها معلقه د البصله صغيره مع الربيع، وحتى هي درت ليها لا فينيغريت ديالها. يعني لا فينيغريت المغربيه ديالنا، الخل والبزار الكمون والزيت، شويه الزيت
الا بغيتو زيت بلديه زيت المائده. انا كنفضل في الشلاضه كنفضل زيت المائده مع الباربه، اما مع الاخرين كتجي زيت البلديه. وهنايا باش نتفادى داك التلون اللي غدير ليا ولا بان غتوسخ ليا الخضره الاخرى، هزيتها ودرتها في هاد قدمتها في هاد الطبيصلات الصغار. وهنايا عندي اللوبيا ولا اللوبيا يعني اللي زدت عليها البزار الكمون الملحه. هي ما درتش ليها الخل باش تكون عندها حتى هي مذاق مختلف بالنسبه للاخرين. هنايا عندي فجل اللي هزيتو مع قشرته غير شويه باش يبقى فيه داك الشكل ديالو، يعني شكل زوين كتعطي داك الالوان فيها الموف والبيض. وهنايا عندي خيزو اللي قطعته كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، قطعته كاين اللي داير وكاين اللي صغير. وهنايا يعني شرملته حتى هو بلا فينيغريت ديالنا، الخل البزار، المهم اي حاجه كنهزها كنشرملها هي الاولى عاد كنديرها. الا ما بغيتوش هاد الطريقه يعني فيها الخدمه، تقدروا تحطوا كل شيء وتصايبوا المايونيز، تزيدوا عليها الخل والبزار الكمون والملحه حتى هي، ومن بعد في الاخر حتى تبغي تقدميها عاد ديك الساعات كديري كل شيء من الفوق حتى هي كتجي معتبره. ولكن انا شخصيا يعني كنفضل العاديه ديالنا اللي مولفين من ديما. وهنايا كما كتشوفوا معايا يعني كان ديك الجهه، واحد الجهه درت فيها اللي داير والجهه اخرى درت فيها خيزو مربعات. ومن بعد فاش كنسالي كلشي خديت هاد الافوكا. هنايا انا كندير معكم لا فيديو وكنشرح لكم وميم طون كنوريكم المقادير، حيت كتجي بزاف فاش زعما تبغي دير كلشي دانكو. وهنايا عندي هاد الفرماج، يعني فرماج ديال الثومه، كاين ديال الكركاع وكاين ديال بالاعشاب المنسمه. هزيت لداخل ديال لافوكا، قسمتها على جوج وخويتها كما درت الاناناس وخويتها، وغنديرها لداخل ديالها غندير فيها الفرماج، داك الفرماج اللي عندي ديال لابيريتيف. اللي ما عندك الفرماج تقدري تعوضيه بالكروفيت ولا الطون ولا المهم يعني كيعطي فيها، ولا ميم الشلاضه ديال المطيشه حتى هي تقدري تقطعيها صغيره ومع الافوكا وتخلطي كلشي وتعمري بها لداخل ديال الافوكا. يعني لداخل ديال الافوكا كيبقى اختياري. انا كفكره درت فيها الفرماج، ويعني كل واحد الاذواق لا تناقش كما كيقولوا. يعني كل واحد غيديرها على ذوقه ولا يقدر يتفنن اونكور بلوس. وهذه هي انتما كنهز داك انا عندي هذا الفرماج فيه دوك العويدات كيجيو كيتباع معاه، يعني غير كنديرهم فيه وكنحطهم وكنخليه. الا ما متوفرش عندك يعني تقدر تستعمل الكيردون ديال هذا ولا المهم عطا الله، ولا تحط لي كيردون من بعد وكل واحد يهز ديالو. المهم يعني التقديم كيبقى اختياري لكل واحد. اللي خويت من قبل كنعصر عليها نص حامضه باش ما تكحلش ليا، ومن بعد كنزيد عليها الكروفيت وطوماط سوريز كما غتشوفوا في التتمه ديال الفيديو، وكنزيد عليها المايونيز والخل والبزار والملح. خليكم معايا باش تشوفوا لا سويت ان شاء الله.
وهنايا من بعد ما كنسالي كلشي كنزيد على المايونيز مع البزار والكمون والملحه، كنخلط كلشي. يعني كنجانس العناصر لافوكا مع الكروفيت مع لي طوماط سوريز، وكنعمر بهم داك دوك النصوص اللي بقاو ليا من لافوكا. وهنايا داك الاناناس اللي حيت اللي خويت في الاول كاع ديال لا فيديو، ها هو هنايا زدت عليه الروز مع الكروفيت وخلطت كلشي. يعني هما ما كنسموهم ما والو، حيت ديجا داك الاناناس كيعطي فيه ديك الملوحيه ديال ديك الحلاوه ديالو. ومن بعد كندوز للكروفيت الكبير اللي ما مقشراش، اللي تاهي شحرتها في الزبده مع البزار والملحه والكمون. وهنايا كنزوق كاع الاطراف ولا البلاطو ديالي، كنزوق كل شيء. يعني كنحطهم في الجوانب وفوق داك الاناناس، يعني فوق داك المونك مع الروز مع الكروفيت. تيقوني كيجي رائع رائع رائع. كنتمنى انكم ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا الخبر في لي كومونتير كي جاتكم. وهنايا خديت طون، انا ما خلطوش مع الروز، درته في هاد قدمته في هاد الطبيصيلات الصغار، وزيتون كحل للتزيين. ومن والبيض حتى هو، يعني بيض مسلوق حاجه باينه. سلقته في الماء مع الملحه وقشرته وقسمته على جوج، ودرت ليه شويه الكمون من الفوق، وزوقت به الشلاطه ديالي. وفي الاخر زدت واحد المكون اخر اللي هو الفرامبواز، اللي زوقت به حتى هو الشلاضه ديالي، يعني كمكون حلو. وها هي لاصالات ديالي من بعد ما كتوجد كتجي زوينه هكا، يعني كتجي رائعه في شكلا ومذاقا. يعني كتجي واعره بزاف. نتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا الخبر ان شاء الله. ومرحبا بكم الناس الجداد اللي تزادوا القناه، مرحبا بكم. كنقول لكم مرحبا الف مرحبا. والناس اللي ديما متابعيني وكنشكرهم على الدعم ديالهم وعلى الكوراج ديالهم، بارك الله فيكم، وعلى الكومونتيرات الزوينه اللي كتخليو ليا، الله يجازيكم بخير. وهنايا فاش كيتسالى الفيديو ديالي نتمنى انه يعجبكم ان شاء الله. وكما العاده ما تنسوناش مصالح ودعواتكم، والله يوفقنا لما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.